السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ اموركم مزيانه؟ كلشي هو هذاك. اليوم جيت نشارك معكم واحد الفيديو قصير من البحيرة من بعد ما حيدنا منها كلشي، داك الفول والجلبانه وداكشي، ودابا غنزرعوا واحد الخضرة، مطيشه هكا والسلاوي والقرعه، داكشي اللي كيكون في الصيف، السويله ان شاء الله، والدنجال والفلفله ان شاء الله. هذه بصله بقات هنايا، والثومه راه هي، والدجيجات ها هما هنايا. نوريكم الباربه اللي بقات لينا هنايا، باربه حيتاش باقا ما طابتش، داكشي علاش خليناها باقي ما جنيناهاش. ها هي كما كتشوفوا. راه هي عاود لهيه تماش مزيان. شوفوا لي الفليفله، هذه فلفله حلوة ماشي حارة، هذه كانت من داك العام صراحة ما زرعناهاش، ولكن يلاه غادي نوليو نزرعوها، كانت من داك العام كيف ما تشوفوا. هذا فليو نعمرو به اتاي مع النعناع والتخليطه، كيجي زوين الصراحة، كيعطي واحد النسمه زوينة في اتاي.